Bon, السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. جينا نهضروا على واحد الطوبة، هاد الطوبة اللي انا قلت فريدة ربحي، نطقت هي ريبيكا اللي تعرف اسمها. انا ما نقول لك لا انت فريدة ربحي، لا انت راجل، لا مرأة، parce que انت même مرأة تشبه الطوبة، ماشي شابة. انت ما تقدريش تمدي نصائح للبنات تاع كيفاش يكونوا شابين وكيفاش يديروا وانتي ماشي شابه، ما فيكش هذاك الشيء. انت قصيرة واحد تخلعي، شغل وجهك يخلع. تسمى لما يتبعوا فيك نساء ورجال شغل راهم يتمنيكوا بيك من الاخر، راهم يجوزوا بالوقت بيك، يحبوا يشوفوك هكاك. même الناس ولا تقول تخاف تخلط فيكم. علاش؟ تشوف واحد نقي ولا كدا يخاف يخلط فيكم parce que تبداو تطرشوا على بها ما ولاوش يهضروا. يخاف يخلط فيكم parce que تبداو تطرشوا على بها ما ولاوش يهضروا عليكم. شغل نتوما طغيتو في المجتمع. دوك يجي PD هنايا يدير فيديو يقول ما لقاش واش يهضر فوبيا، يهضر على كارولين وريب. ايه نهضر عليهم malgré انا ال freestyle هذاك جا هكذا شغل تحريش هكذا منا، جاو في الطريق طبا normal، شي حاجة زعما اللي بقى نخمم ما ندير لكمش الوجه parce que نتوما ماشي دايرين قيمة لعماركم. انا جيت تهضري زعما على ما نهضرش على كارولين، انت مقوت واش راهي دايرة اخو؟ زعما وشنو زعما شغل ما دايرة والو، وانا هضرت عليها ولا انا نهضر على كلش. هذه هي انت قلتها، rappeur نهضر على كل حاجة اللي تجيني في راسي نقولها من الاخر. انت يا ريبيكا واش رحتي قلتي لهم ضربة ضربة malgré كلاشاني يعرف يغني. انت عم بالك تما خلاص ما راحش شغل، ما راحش نزيد نحكي عليك، زعما شغل يغني. انت عم بالك تما خلاص ما راحش شغل، ما راحش نزيد نحكي عليك، زعما شغل خلي شغل نروش له ونحشي له هكا، زعما قال يعرف يغني، قال انا من بعد انا لا لا نحكي عليك. وما قلتش ريبيكا، قلت فريد. المرة اللي فاتت قلت ريبيكا عجبك الحال، دوكا كي قلت فريد ما عجبكش الحال. علاش خويا فريد؟ حنا انا نقصرو برك، نغنيو هكذا نحرشو، جيتو في الطريق normal، انت تضلي طيحي وتطيح الكبير وتحكي لهم كيفاش درتي، كيفاش خدمتي passe مع واحد، كيفاش هادي ما تغيظكش؟ تغيظك من فوبيا كي قال تشوف روحك فريد وانا نشوفك رابحي. كيفاش تغيظك يا اخي؟ كي دايرة كلش يا اخي كلش مو bon. السلام عليكم خاوتنا العزاز، نوضحوا برك هاد النقطة هادي للفئة تاع النساء. انا ما رانيش contre النساء، ما رانيش contre المرأة، ما دخلنيش راك فاهم، مانيش contre النساء وحقوق المرأة باش لا لا ماشي معناتها كي عندي كاني نهضر على هاد الفريد هذا من نوعه معناتها راني نكره النساء ولا contre المرأة ولا نعنف، زعما نحرض للتعنيف تاع لا لا. ما يغلطوك، ما يجروكمش بلي زعما حنا نساء. نهضر عليك انت، انا نهضر عليك انتي برك وحدك وصاحبتك هذيك المهبولة هذيك اللي داتها السيد ختناتو ورات لهم الشحمة تاع الخت. يا رب يا.